السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم حلقة في خصوص ما وضحه القرآن في موضوع اختلف فيه الباحثون، واختلف فيه علماء الآثار، واختلف فيه المؤرخون أيضا، وهو الموقع الذي غرق فيه فرعون وانشق فيه البحر لسيدنا موسى عليه السلام ولبني إسرائيل. إذ أنهم في الحقيقة هناك من يقول أن المكان هو على الضفة الشرقية لسيناء، وهناك من يقول العكس وأنه على الضفة الغربية. يأتي قرآننا العظيم المنزل من عند الله سبحانه وتعالى والذي لا ريب فيه ليحدد لنا المكان تحديدا، وأغتنم هذه الحلقة لأوضح طريقة من الطرق التي نعتمدها في تحديد المواقع بعلم القرآن، فتابعونا وأدعو من الله أن يوفقني أن أوصل الفكرة كاملة. لنبدأ على بركة الله ونقول أن غرق فرعون ونجاة موسى وبنو إسرائيل ذكرتا في آيتين بينتين في القرآن العظيم، الأولى في سورة يونس والثانية في سورة الشعراء. أقول سبحانه وتعالى في سورة يونس رقم 10: وجاوزنا ببني إسرائيل البحر إلى قوله حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين الآن وقد عصيت وكنت من الكافرين. هذه الآية الكريمة هي رقم 90 وفيها 31 كلمة. أما الآية الثانية فهي الآية 63 من سورة الشعراء. سورة الشعراء رقم 26 بها 227 آية إجمالا، وهي سورة رائعة وجميلة تتحدى الشعراء وتتحدى كل من يدعي أنه قادر مقتدر في اللغة والحساب والشعر. لنبدأ. سنأخذ أولا عدد الكلمات في الآية الأولى، وهي عبارة عن الدرجات في هذه الحالة، وللعلم فإن كل حالة تختلف عن أختها، وسنوضح ذلك بحول الله. لنأخذ بعد ذلك بعد الدرجات نذهب إلى الدقائق. فأين الدقائق؟ الدقائق في رقم الآية. ثم نذهب بالثواني لنحسبها من رقم السورة. كما تعلمون وأن القرآن العظيم فيه 60 حزبا. يتساءل البعض لماذا 60 حزبا؟ إذا سألتني لماذا 60 حزبا والله أعلم العالمين وسبق في علمه كل شيء، فأنا أسألك لماذا الساعة فيها 60 دقيقة والدقيقة فيها 60 ثانية؟ إن تسألني لماذا القرآن العظيم فيه 30 جزءا، فإني أسألك لماذا اليوم في معدله 30 يوما. إن تسألني لماذا القرآن العظيم فيه 60 حزبا، أقول لك لماذا عملية احتساب الإحداثيات في تحديد المواقع يبنى على الثواني والدقائق والدرجات، والدرجات هي بمثابة الساعات. عندما تسألني هذا السؤال أقول لك أن الله سبحانه وتعالى له حكمة بالغة بالنظر، وهو أعلم العالمين.
لنواصل. هذه 90 دقيقة. إذا قلنا 90 دقيقة فما معنى ذلك؟ هي 60 دقيقة أي ساعة و30 دقيقة. إذن في هذه الحالة فالتسعون هي مثابة درجة و30 دقيقة. لذلك تصبح عدد الدرجات 32 ثم عدد الدقائق 30 ويبقى عدد الثواني 10 طالما أنه أقل من العدد 60. لم نحدد بعد أن هذه الإحداثية من هذه الآية الكريمة هي لحساب الطول أو حساب العرض، لكن سنكتشف ذلك في الآية التي تليها وفي حسابها. لأننا في هذه الحالة في القرآن العظيم نعكس عملية احتساب الإحداثيات في هذه الحالة تحديدا، عندما لا يكون لنا ما يشير إلى خط عرض أو خط طول. في الآية التي بعدها لا نعتمد رقم عدد الكلمات، بل نعتمد عدد الآيات للسورة جمعا. تابع. نبدأ بالدرجات وهي رقم السورة، ثم عدد الدقائق وهو إجمالي عدد الآيات، ثم ننهي برقم الآية المحددة التي حددت الحدث والمكان. بنفس الطريقة، وهو أنه لا يجوز أن تتعدى الدقائق 60 والثواني 60. لذلك تابعوا طريقة الاحتساب كيف تكون. إلى هنا سنبين. إذا عرفنا تحديد الطول فسنعرف أن الإحداثيات الأخرى هي العرض، والعكس بالعكس. لكن أين السر؟ السر في كلمة، وهي كلمة اضرب. كما يقول الله سبحانه وتعالى: واضرب لهم مثلا.
أصحاب القرية واضرب لهم مثلا. والضرب هنا أن الضرب بعصا يكون عادة في اتجاه الوجهة التي قصدها. وعندما يقول سبحانه وتعالى فأتبعهم مشرقين، أي أن الاتجاه كان شرقا، بما يعني وأن الإحداثيات واضحة الآن تماما، لأن 29 درجة و48 دقيقة و3 ثواني هي التحديد شمالا لخط عرض بعينه، فيصبح نذهب الآن إلى المكان الذي حددته الآيتان الكريمتان عبر جوجل أيرث، وننظر أين يكون تحديدا. هذه تطبيقات جوجل أيرث. نذهب بالإحداثيات. هذا هو المكان الذي غرق فيه فرعون وانفلق فيه البحر لموسى عليه السلام. تلاحظون أن المكان كان غربي سيناء، في مكان نريد أن نتأمله قليلا في مقداره. هو في الحقيقة على طول 12 كيلومتر تحديدا، لكن هناك شيء ما لفت انتباهي في هذه الصورة عبر الأقمار الصناعية، وأن في الضفة المقابلة بالنسبة لسيناء ستلاحظون أن هناك عبارة عن ممر بحري. وكأنما هذا المكان عبارة عن طريق كان موجودا في القدم بفعل عوامل معينة، ولكم أن تحللوا وتناقشوا في التعليقات. ومرحبا بكم إلى حلقة أخرى جميلة أيضا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.